l'énoncé de l'exercice qui dit soit un oligopeptide O constitué de 10 acides aminés donnez sa séquence, sachant que 1 sans hydrolyse acide total donne la composition suivante en acides aminés: alanine, arginine, l'acide glutamique, méthionine, sérine, thréonine et tyrosine. Donc عندنا les acides aminés اللي كاينين عندنا خصنا نلقاو في séquence 10 acides aminés ومن بيناتهم عندنا l'alanine, arginine, l'acide glutamique, méthionine, sérine, عندنا thréonine و tyrosine. هادو 1 2 3 4 5 6 7. دونك هادو 7 ديال الاسيد اميني. دونك غيبقاو لنا خاصنا 3 ديال لي زاسيد اميني يكون شي وحدين معاودين، الانين يا اما معاود، يا اما الارجينين معاود، يا اما لاسيد غلوتاميك معاود، ولا الميثيونين ولا السيرين ولا التريونين ولا التيروزين. يقدر شي واحد يكون معاود. هذه لا بروبوزيسيون جايه نبقاو نفكروا فيها. Deuxièmement, son traitement par les carboxypeptidases A et B libèrent successivement alanine puis tyrosine. كنعرفوا حنا l'enzyme ديال الكاربوكسيبيبتيداز. اشنو كيدير الكاربوكسيبيبتيداز؟ Carboxypeptidase, il attaque l'acide aminé, il attaque et arrache l'acide aminé des côtés C-terminal. ديال لا côté C-terminal ديال البيبتيد. حيت البيبتيد عندنا عندو دو كوتي. مثلا ناخدو واحد البيبتيد باغ اكزومبل نشوفو لي كوتي اللي كاين. هاد لا كوتي هادي هي ان تيرمينال وهادي هي سي تيرمينال. الوغ قال لنا لو تريتمون باغ كاربوكسيبيبتيداز A et B libère successivement alanine puis tyrosine. غناخدو بعدا حنا داك نحاولو نمثلو هاديك لا سيكونس ديالنا. عندنا كاين 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هذا صافي حنا كملنا حد هنا. دونك ليبر سكسيسيفمون الانين بي تيروزين. دونك الانين غيكون هنا والتيروزين غادي يكون هنا. 3 قالك لو رياكتيف دي دمان ليبر ريسبكتيفمون بي تي اش تيروزين اي بي تي اش الانين. Donc le réactif des douanes il attaque حنا كنعرفو ان réactif des douanes il attaque du côté interminal ديال هاد الكوتي هادي. دونك غيكون عندنا هنا في الاول ريسبكتيفمون دونك غيكون هنا التيروزين وهنا الالانين. 4 قالك l'action de la trypsine donne un tétrapeptide A et un hexapeptide B. Donc نحاولو نقسمو هذا. La trypsine, اش كدير لا trypsine il coupe après les résidus d'acides aminés basiques اللي هما l'arginine و lysine. دونك تعطينا 3 تعطينا 4 تيترا وهي 4 عاد اكزا هي 6 3 4 5 6 ولا تعطينا 6 ان اكزا عاد تيترا. عندنا دو بروبوزيسيون 1 بروبوزيسيون 2 ونشوفو شكون اللي صحيحه وشكون اللي خطا. دونك هنا غيكون تيروزين الانين وهنا تيروزين الانين. هذا تا هو تيروزين الانين، هذا الانين، هذه تيروزين. دونك قالك لا تريبسين. دونك تريبسين قلنا كوب ابري ريزيدي داسيد اميني بازيك لارجينين ولا الليزين. هنا ما عندناش الليزين دونك بقى لنا لارجينين. دونك هنا غنحطو لارجينين باش هي تجي وتكوبي هنا. ولا في هاد البروبوزيسيون الثانيه غنحطو لارجينين هنا، هادي هي لارجينين باش تجي غتكوبي هنا. نمشيو قالك ليتيد دو ا. هاد تيترابيبتيد سميناها ليتيد دو ا. تيترابيبتيد ا، هذا تيترابيبتيد هذا ا وهذا بي، وفي هاد الجهه هذا بي وهذا ا. ديما تيترابيبتيد هو ا في لينونسي، فهادشي اللي عطينا في التمرين. دونك قالك l'étude de A montre qu'il absorbe fortement la lumière
à 280 نانومتر. وشكون اللي كيابسوربي فورتمون لا ليمير في 280 نانومتر؟ هو لاسيد اميني ديال التريبتوفان. التريبتوفان سي ان اسيد اميني اروماتيك. دونك هنا غيجي دونك هذا في التيترابيبتيد كاين يا ربي في التيترابيبتيد وي. دونك هنا عندنا ديال البلاصه اللي غتكون لينا ديال التريبتوفان، ولا نقدروا نحطوه هنا في هاد لا دوزيام بروبوزيسيون نقدروا نحطوه هنا تي ار بي، نحطوه هنا تريبتوفان ولا نحطوه هنا. عندنا هاد جوج بلايص عندنا خاويين. قال لك من بعد قال لك افيك لو دي ان اف بي لو دينيترو فلوروبنزين اون اوبتيان دي ان بي اسيد غلوتاميك. ها خصنا نشوفو دابا داك الدي ان اف بي فين كياتاكي دي كوتي ان تيرمينال ديال اتاكي في كوتي ديال ان تيرمينال ديال تيترابيبتيد. هنا هاد كوتي ان تيرمينال هي عامره بتيروزين. دونك هنا ميمكنش يكون عندنا اسيد غلوتاميك و تيروزين في لو ميم بلاص، في لا ميم بلاص باردون. الوغ اش غادي نديرو؟ هاد لا دوزيام هاد لا بروميير بروبوزيسيون راها فوس، خاطئ، نضربو عليها. غنبقاو خدامين بلا دوزيام بروبوزيسيون وقلنا دي ان اف بي اون اوبتيان دي ان بي اسيد غلوتاميك. دونك هنا في هاد لا بروبوزيسيون هادي غيكون عندنا هنا لاسيد غلوتاميك، وهاد البلاصه اللي بقات خاويه هي اللي غنعطيوها للتريبتوفان. دونك حنا التيترابيبتيد كملنا، دابا نمشيو للهكسابيبتيد. قال لك traité avec la chymotrypsine il libère tyrosine. libère tyrosine, alanine et un des peptides acides. قال لك هاد التيترابيبتيد هاد traité par la chymotrypsine. chymotrypsine اش كدير؟ elle coupe après les résidus d'acides aminés aromatiques. دونك تقدر تكوبي لنا هنا من بعد تريبتوفان ولا تكوبي هنا من بعد تيروزين. وقال لك هو خصها ملي تكوبي لنا خصها تعطينا تيروزين والانين عاد ان دي بيبتيد اسيد. دونك تكوبي هنا من ورا تريبتوفان غتعطينا تيروزين والانين ها هما، وهذا واحد ان دي بيبتيد اسيد. المهم حنا كملنا التيترابيبتيد، هذا غير بوغ فيريفيي. عندنا نشوفو ليكزابيبتيد بي. قالك لو تريتمون دو بي par le DNFP donne DNP tyrosine. دونك هاد DNFP دينيتروفلوروبنزين يلا خدمنا به قبيله وقلنا فين كياتاكي دو كوتي انترمينال، وقلنا عطانا تيروزين. دونك ها هو التيروزين، هذا تا هو بوغ فيريفي. دونك حنا غادي نصحح. قالك افيك لو CNBR le bromure de cyanogène. Oui, CNBR c'est le bromure de cyanogène. اش كيدير هذا؟ كيكوبي ابخي الميثيونين، l'acide aminé اللي هو الميثيونين كيكوبي ابخي الميثيونين. دونك قالك بي se scinde en un des peptides basiques et un tétrapeptide. دونك ملي غتكوبي هذاك البرومير دو سانوجين من ورا الميثيونين اش يعطينا ان دي بيبتيد بازيك اي ان تيترابيبتيد، يعطينا 4 و2. دونك فين خاصها تكون هي الميثيونين؟ دونك الوغ عطينا واحد دي بيبتيد بازيك، ها هو ارجينين راه بازيك. هنا شكون اللي كاين بازيك؟ عندنا هذا تيروزين، هذا الانين، وهذا ارجينين. اللي بازيك قلنا هو الارجينين. دونك ها هو هاد دي بيبتيد يعطينا هاد دي بيبتيد. دونك هي فين خاصها تكون؟ خاصها تكون هنا، باش تجي هذيك لاطاك ديال لا برومير دو سيانوجين بي ار سي ان اتاكي هنا ويعطينا هاد دي بيبتيد اللي هو بازيك. ها هو اللي فيه الارجينين راه بازيك، ويعطينا ان تيترا بيبتيد ها هما 4، 1 2 3 4. دونك الميثيونين هنا البلاصه ديالها. الوغ قالك 5 لاكسيون دو لا كيموتريبسين سور او سور هاد البيبتيد كامل او، هذا كامل هو او غتليبري لنا 2 ديال التيروزين وواحد الانين ابتا بيبتيد. سي غتليبري لنا 2 ديال التيروزين وواحد الانين وواحد 7 ديال لي زاسيد اميني ابتا بيبتيد هي 7 ابتا اللي سميتو سي. دونك حنا اش كنعرفو كيموتريبسين؟ قلنا كتكوبي ابخي لي ريزيدي داسيد اميني اروماتيك. دونك ها هو عندنا هنا التريبتوفان. دونك غتكوبي هنا اش تعطينا التيروزين ها هو والانين. وكنعرفوا ان التيروزين حتى هو من بين لي زاسيد اميني اروماتيك، حيت عندنا لي زاسيد اميني اروماتيك اللي هما 3 تريبتوفان تيروزين فين الانين. دونك غتكوبي ثاني هنا
من بعدو من وراه ابخي باش تعطينا التيروزين. دونك ها هما جوج ديال التيروزين وواحد ارانين، وهذا اللي بقى عندنا الوسط هو ابتابيبتيد، هو داك 7. غنحسبوه نشوف 1 2 3 4 5 6 7. ها هو صحيح، هذا هو السي. ها هو هذا هو السي. قالك ce dernier donne avec le réactif d'Edman, ce dernier, c'est-à-dire le heptapeptide, donne avec le réactif d'Edman PTH alanine puis PTH tyrosine. Pardon, PTH alanine puis PTH threonine. Alors, هاد الابتابيبتيد اش قلنا حنا؟ قلنا على الرياكتيف ديدمان il attaque du côté interminal. دونك ها الانترمينال ديال الابتابيبتيد وقلناها في الالانين. دونك هاهي الالانين من وراها اش غيكون؟ تريونين تي اش ار. دونك هنا نحطو تريونين. دونك هنا عندنا تريونين. دونك هاد تيروزين الانين تريونين ميثيونين بقات لنا هادي بلاصه خاويه. هذا ارجينين، هذا اسيد غلوتاميك، هذه تريبتوفان، هذه تيروزين، وهذه الانين. هاد البلاصه الخاويه غنشوفوا لي زاسيد امينين اللي عندنا هنا. تيروزين احنا خدمنا به هنا دونك نحيدوها. تريونين احنا خدمنا به هنا دونك نحيدوها. ميثيونين خدمنا به هنا نحيدوها. لاسيد غلوتاميك هو خدمنا به هنا نحيدوه. الارجينين خدمنا به هنا نحيدوها. الانين خدمنا به هنا وهنا دونك نحيدوها. دونك شكون اللي بقى لنا ما خدمناش به؟ هو السيرين، هو اللي غتجيبو غتحطوه هنا. وغتعود لا سيكونس ديالنا هي هذه. دونك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. أراه هذا تيروزين، هذا أرانين، هذا تريونين، هذا ميثيونين، هذا السيرين، هذا الارجينين، هذا اسيد غلوتاميك، هذا تريبتوفان، هذا تيروزين، وهنا ارانين. دونك هذه هي لا سيكونس ديالنا، هي او. هذا هو او لو بيبتيد او اللي فيه، هذا هو الاوليغو بيبتيد. اوليغو بيبتيد اللي فيه 10 ديال لي زاسيد اميني، 10 اسيد اميني. نتمنى تكونوا فهمتوا ليكزارسيس، وكتبوا لنا في لي كومونتير لي كاسيون ديالكم، الا كان شي كاسيون ولا كان شي خطا ترتكب في هذا التمرين ولا شي حاجه، ولا البوين دو في ديالكم كيما كانت. ما تنساوش دو فيغ ابوني اي لايك باش تشجعونا نعطيوكم ديما الجديد.